Pitch Express. Pitch Express، حاضر معنا فريد كامل، CEO Mediwave. صباح خير. صباح النور. مرحبا بك. عايشك، مرحبا بك. تحية ليك وخاصة المستمعين أينما كانوا في سوسة بالتحديد، جيت من سوسة. جيت من سوسة، قمت 4 تاع الصباح. مرحبا بك، تحية للمستمعين في سوسة وين رجع صوت Express FM لسوسة وللساحل. donc احنا فرحانين بهذا، نحييهم spécialement. فريد كامل، الكلمة ليك، عندك 3 دقائق، pitch Mediwave. OK، مرحبا بكم الناس الكل. انا فريد كامل، CEO ال fondateur نتاع startup Mediwave، هي startup labellisée من 2021. donc elle est spécialisée في ال fabrication، plutôt conception، développement et fabrication des dispositifs médicaux، hardware، software. donc احنا بدينا على خاطر شفنا في الكوفيد فما pénurie كبيرة في تونس في ال dispositifs médicaux. donc on s'est associé avec des médecins واخترنا des dispositifs، حطيناهم في ال pipeline نتاعنا في ال développement. donc on a six produits في ال pipeline. عندنا في tout ce qui est hardware، عندنا pousse seringue électrique، donc on est à 50% من ال développement نتاعها. عندنا stérilisateur ultraviolet، donc بعنا منه 25 produits في les hôpitaux التوانسه. وعندنا توا نخدموا على ال ventilateur مع Actia، شركة Actia اللي هي nous a incubé pendant 18 mois وعاونتنا برشا في ال développement. في ال software، donc في ال pipeline déjà كملنا une première application mobile نتاع dépistage des maladies في le milieu scolaire. donc c'est une application mobile، c'est un jeu sérieux يلعبها الصغير. une fois لعب jeu sérieux، في الكاميرا نتاعو elle détecte بال IA، l'intelligence artificielle، quelques maladies كيما l'anxiété، كيما ال myopie، كيما troubles de vision. هذه en partenariat مع ال faculté de médecine تاع صفاقس، مع 11 psychiatres يخدموا معنا، نشكرهم ونحييهم برشا. كيف كيف عندنا une solution de thérapie virtuelle، donc le métaverse اللي اسمه بين الكل. donc on met à disposition les médecins des casques de réalité virtuelle، bien sûr مش لهم هو، les patients نتاعهم، pour thérapir des maladies كيما surtout des phobies كيما l'acrophobie، agoraphobie، ال vertige، الخوف من les insectes. donc لا كملنا 5 thérapies، donc خدمنا عليهم، تسمى التكنولوجيا هذه تعرف thérapie par exposition à la réalité virtuelle. donc هذا من ال produits نتاعنا، محلاهم. l'équipe زاد نحييها، les jeunes ingénieurs يخدموا معايا sur ces projets، نحييهم برشا. les laboratoires، فما minimum 3 laboratoires يخدموا معنا، donc dans le cadre d'un VRR، donc valorisation de recherche، مع وزارة التعليم العالي. ولا on vise باش نكونوا اول واكبر fabricant de dispositifs médicaux au moins في تونس ولا في المغرب العربي. هذا وين هذا l'objectif نتاعكم. اليوم فما مداخيل حسب ما فهمت، بما انكم تحكي قبيك كل منتوج حكيت عليه قلت بعتوه ولا قاعدين تجربوا فيه ولا قاعدين تخدموا عليه، يعني فما chiffre d'affaires دار وتلوجوا في levée de fonds حسب ما فهمت. c'est sûr، vu l'objectif اللي عندنا، donc c'est un grand objectif. donc نلوجوا levée de fonds في ال seed، donc من بعد باش تعديو dans 2 ans لل série A وبعدها ال série B. donc on cherche surtout des médecins، donc باش يدخلوا معنا vu ال besoin نتاعنا. on ماذا بكم الطب يستثمروا. bien sûr، هما باش يكونوا les commerciaux نتاعنا، هما باش يكونوا les consultants techniques نتاعنا، donc باش يكونوا ils vont siéger في ال conseil scientifique زاد. bien sûr، c'est la qualité d'investisseurs qu'on cherche surtout. voilà، معناتها قداش تلوجوا تقريبا؟ On est في ال pré-seed، ال montant اللي طالبينه c'est 500 000 دينار. 500 ألف دينار pré-seed. في ال seed. في ال seed، voilà، خاطر قلت لي توا ال seed انتوما وبعد عامين اخرين série A، عامين ومن بعد تمشيو série B. l'aventure donc. شوفوا المغامره، 500 الف دينار، وماذا بكم كما قلت يكونوا طب، خاطر مش juste حكاية شكون باش يحط فلوس، ولكن يكونوا باش يجيبوا اضافه في الاستشارة، في التاثير نتاعهم ومعرفتهم. voilà، exactement. déjà لقينا des propositions، معناتها trois propositions pour cet investissement، mais بالحق il faut choisir. c'est تعرف تختار شكون. bien sûr. باش يشارك. اكيد. شنو الارقام اللي تنجم تقول عليهم؟ بالك فما طب يسمعوا فينا، نعرف فما برشا professions libérales يسمعونا معناتها، donc شنو التوقعات، الارقام تاعكم باش توعدوهم en tout cas كمستثمرين؟ OK، احنا نحكيو على une VAN تاع 11 مليار و500 pour cette société، donc sur la base d'un BP sur 5 ans. VAN، c'est la valeur actuelle nette تاع الشركه، bien sûr باش العباد تفهمني. نحكيو على multiple ما بين 8 et 10 pour la série A، donc qui va investir اليوم il aura معناتها l'investissement نتاعو باش يلقى un multiple ما بين 8 et 10، c'est ce qu'on espère donc. هذا اللي تتمنوه، ما باش تحققوه مش سهل. خدمتنا احنا من جهة وخدمه في عامين. خدمة les investissements. في عامين fois 8، علاش لا؟ شفنا قبل. شفنا déjà معناتها ال cursus نتاعي، puisque c'est pas ma première startup، donc عندي j'ai démarré Avionav، j'ai démarré 3D Wave اللي هما ils ont fait leurs preuves. et là نحكيو على des technologies émergentes، نحكيو على intelligence artificielle، نحكيو على virtual reality، donc ça va très vite. نذكروا كما قلت انت، donc 3D Wave و Avionav تصنعوا في طيارات en fait وتصدروا فيهم. قد وصلوا؟ هذا موضوع اخر. donc كل ما نجيب هذاك تقول لي قداش وصلوا. on est à 58 avions. 58 طيارة تصنعوا وتصدروا وتباعوا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. نشكر خويا فؤاد توما نتاعي، donc هو اللي pris le lead نتاع شركة Avionav، vraiment يخدم في خدمة مزيانه surtout في l'export. انا بيدي ما توقعتش معناتها باش يوصل بينا ال nombre هذا اللي هو حاجة مزيانه برشا. donc نجمت تركز. نذكر وقتها في période Covid، وقتها قلت لي في بدايات المشروع هذايا قعدت باهت، انا قلت لك صعيب طيارات، قلت لي هاك هو باش يركز وانت vraiment وقيت باش واحد يعاون البلاد وقتها، c'était ça la motivation الاولى. بعد جاو برشا منتوجات اخرين. ما تخافش justement من تكون dispersé معناتها؟ خاطر تو حكيت لي على اربع خمسة منتوجات مختلفين معناتها، فهمت؟ تعرف pousse seringue، تعمل في اللي بعثوا منها 3D. stérilisateur ultraviolet. وتعمل في ال ventilateur، d'ailleurs un clin d'œil spécial Actia وكل اي شركة اللي تحاول اليوم تحضن des startups هكا وتاثرهم، خاطر الهدف منهم ماهمش عاملينهم باش يعملوا منكم فلوس ولا حاجه، en plus ما عندكمش forcément علاقة مباشرة بال business نتاعهم، ولكن هما عندهم savoir-faire اللي ينجم يعاون يعطيك الدفعة هذيك les prototypes نتاعكم والا للمنتوج تاعكم. donc bravo Actia وغيرهم اللي يعملوا في هذايا. donc وعندكم زاده l'application اللي بالذكاء الاصطناعي اللي opérationnelle ولا مازالت phase de test في صفاقس مع السيت؟ خاطر هذيك دوخ شوية معناتها. آه لا. elle peut détecter برشا حاجات من صغر السن ومهمين ياسر، معناتها باش تعرف كان صغيرك anxieux، باش تعرف كان صغيرك معناتها عنده myopie، برشا حاجات، وهذا الكل فقط هو يلعب serious game بالطبيعه. Exactement، juste نركزك على l'application هذه. en fait la problématique هو le manque flagrant تاع les médecins scolaires. donc لهنا الناس كل عشنا واحنا صغار، ذكرنا ال médecin يجي في troisième année، في sixième année، pas forcément معناتها تحية لهم لا محاله، mais pour détecter ce nombre الكبير نتاع les maladies d'une façon tardive، donc نظلموا التلميذ. كان احنا détecte une maladie myopie مثلا في ال troisième année، donc là elle sera vraiment écartée d'une façon ou d'une autre وينجم يضيع ال cursus éducatif الكل. donc احنا on offre l'application هذه في ال milieu scolaire، donc on vise حتى 2 millions de ما بين étudiants و élèves. هذا نحكيو ديما في ال national خاطر احنا عندنا focus على l'international bien sûr. sinon كان نرجع لك للسؤال نتاعك، شنو هو ال dispersion ولا مش dispersion؟ donc احنا عندنا un point commun، les produits نتاعنا ماشيين نفس الكليونات، donc c'est le même effort commercial. وال point commun الثاني هي la certification اللي هي la barrière à l'entrée ل tout ce qui est dispositifs médicaux، donc c'est un savoir-faire qu'on doit acquérir، donc côté commercial et côté surtout certification pour développer ces dispositifs médicaux là. وبصراحة l'équipe d'ingénieurs نحييهم مرة اخرى برشا برشا برشا، اللي هما moyenne d'âge 24 ans، معناتها هنا ils sont très persévérants sur ce développement là. bien sûr c'est un pipeline، donc هنا فما des produits يدخلوا توا يكملوا بعد 4 سنين، فما des produits déjà معناتها sur le marché en vente. خرجنا ال version الاولى، تو قاعدين نخدموا على ال version الثانية كيما stérilisateur. وماناش وحدنا بصراحه، كيما قلت لك فما Actia معانا خدمت معانا sur développement، فما des médecins بالحق محلاهم وما بينهم يخدموا معانا sur ce projet. برافو، يعطيكم الصحة. نذكروا ال partenaire بتاع Pitch Express هو Expertise France، ويحاول يحط en avant les programmes اللي موجودين في بلادنا كما اللي صاير في Actia ولا في Flat6Labs ولا غيره. donc هذاك عليه باش تلقاو des points communs. بين بعض les startups كل مرة يجيو كيما اكتشا، donc les startups incubées غاديكا باش تعداو معنا هوني في Pitch Express. Bravo كيما قلت لاي مؤسسة اللي تحاول توسع بالها شوي وتعطي من وقتها، من الامكانيات نتاعها، باش تدعم المؤسسات الناشئة هذيا. Donc حسب ما فهمت 500 الف pour 5%. لا، pour 16,7% en fait. Le modèle الجديد نتاع ال startup، معناتها نتاع les investissements في ال startup، ان شاء الله يفهمونا. D'accord, ok. لا، خاطر حسبت قلت valo 11, non, valo 11. C'est ça, c'est la valeur actuelle nette. On va pas jouer à ça. D'accord. في ال national, c'est ça. Donc lorsqu'on في série A باش نحكيو حكاية حاجة اخرى مع les fonds d'investissement. يعني valorisée ب 11 اليوم، يعني العشرة نتاعها ب 1.1. تبارك الله عليك في الحساب. اي، باش تعطي 16 pour 500. Exactement, c'est ça. يعني déjà اللي حسب، bien sûr هذه حساباتكم انتوما، ما حسب حساباتكم انتوما هو من اللي خذا رابح par rapport ال valo. ان شاء الله ديما نعاود، ça dépend من خدمتنا احنا. انا معناتها مش انا برك، l'équipe d'ingénieurs, ils ont fait de leurs preuves في d'autres projets، وال projet معناتها قاعدين يكملوا convenablement, mais aussi اللي باش يدخل معنا راهو ماهوش باش يقعد يتفرج quand même. هذاك اللي طالبينه انتم، هذاك قلت انت، معناتها مش juste باش تحطوا فلوس، ما تحشكم هذاك على مختصين. قلت ماذا بكم كان les investisseurs يكونوا من الطب وغيره معناتها. Bon, هذا voilà، هذا شو فهمت انا من الحسبه. مهما كانت الحسبه، هذيك الكل حسابات، الفعل هو المهم، و en tout cas la trajectoire باهيه حسب ما فهمنا من اللي تقول فيه. Bravo en tout cas pour اللي عملتوه الكل حتى قبل، كما قلت انت فينا 3D Wave واليوم avec Mediwave. بالتوفيق. شكرا شكرا. شكرا لك في bonne route، سيس روحك جانا من سوسه. نذكر تحية ليك toutes les équipes اللي معاكم. En plus عددكم قد وليتوا اليوم في rien que في Mediwave؟ في Mediwave on est 6 personnes, donc 3D Wave on بدينا اربعه، توا on est 22 personnes، وفي افيونا 26. Donc فما employabilité باهيه والحمد لله، عاونا بالنجم كهو. برافو، بالتوفيق. نمشيو احنا فاصل قصير ثم راجعين، خلينا نحكيو في السياسه، حاجات ممكن. ربي معكم في السياسه. اخدموا انتم، اقعدوا بنيو، يعطيكم الصحه، حشنا بكم. برافو سي مصطفى بن احمد، tout de suite بعد فاصل.